دونك بالنسبه للامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون غادي نحاولوا نشوفوا واحد لا ديفينيسيون على هاد لامورتيسمون هادي. غنعرفوا لامورتيسمون هي الاولى غادي ننتقلوا لا بروفيزيون. Donc l'amortissement est la constatation comptable de perte de valeur des immobilisations et toutes les immobilisations sont amortissables. Sauf. Donc بالنسبة لهذا l'amortissement هي la mort يعني كتموت. إذا كتموت c'est l'amortissement est la constatation comptable de perte de valeur des immobilisations. Donc كيكون عندنا des immobilisations تيفقدوا القيمة ديالهم فاش كنقيدهم. دونك هذه هي لا amortissement. Donc l'amortissement est la constatation comptable de perte de valeur réelle. ردوا البال هنايا بالنسبة للامورتيسمون كتكون هاد البيرت هادي كتكون réelle. Par contre la provision qui est probable. Donc بالنسبة ملي نشوفوا إن شاء الله لا provision هي كتكون ديك البيرت فالور هي probable ما كتكونش réelle. Cet amortissement est basé sur la différence entre la valeur d'entrée et sa valeur résiduelle. Donc, l'amortissement, هي الفرق ديك la différence entre sa valeur d'entrée القيمة باش جبناها والقيمة ديالها الحالية résiduelle prévisionnelle par l'État اللي كتكون محددة لنا par l'État اللي كتكون محددة لنا الدولة. بالنسبة لذاك la valeur d'entrée راه كتكون محسوبة la valeur ديالها يعني ديال ديك لي موبيليزاسيون الثمن باش شريناها زائد لي فري ديالها. ما نساوش لي فري ديالها والاغلبيه ديالها كنخدموهم اور تاكس. دونك راه كناخذوا لور تاكس. Ce calcul présente un plan d'amortissement qui peut être calculé suivant diverses méthodes. En général, toutes les immobilisations sont amortissables sauf les terrains. Donc بالنسبه لي terrains كما كنعرفوا ان لي terrains عندنا مجموعه ديال les terrains nus, les terrains aménagés, les terrains de gisement. Donc هنايا بالنسبه لذوك لي terrains de gisement مثلا قلنا ما كيدارش ليهم لامورتيسمون. علاش؟ هما تدار ليهم لا بروفيزيون. كما كنعرفوا ان العقار ولا الاراضي دائما الكلفه ديالهم كتبدا تطلع ماشي كديبريسيا. دونك هي كتزاد دائما القيمه ديالها كتزاد. بصح كاينين الاراضي اللي كتنقص القيمه ديالهم بحال الاراضي اللي كتكون فيهم واحد القيمه مضافه. هاد لا فالور اجوتي بحال لي تيران جيزمون. مثلا عندي واحد الارض فيها مثلا الماء هذيك فالور اجوتي كتعطيها واحد القيمه اضافيه. مثلا فيها المعدن فيها الفوسفات مثلا عندي مثلا فيها البترول. دونك هنايا كتبدا تعطيها واحد القيمه. اذا هنايا كنديروا دي بروفيزيون كنتوقعوا ان القيمه ديال ديك الارض انها تنزل. هي كتكون غير بروبابل ما كتكونش ريال. كذلك عندنا لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. لي زيموبيليزاسيون فينانسيير هما الاسهم. دونك لي زوبليغاسيون مع لي زاكسيون اش كنعرفوا عليهم؟ دونك حتى هما في البورصه مره تيطلعوا مره تيهبطوا. دونك هنايا حنايا ما كيكونش عندنا يعني داك التوقعات ما كتكونش عندنا هي ريال، وانما حنا غير كنتوقعوا يقدروا تنزل القيمه ديال لي زاكسيون وتقدر ترفع تعاود تطلع. اذا هنايا مجرد توقعات اللي كنديروا. ومن بعد عندنا لو فون كوميرسيال حتى هو اذا ما كدارليش لامورتيسمون كدار ليه لا بروفيزيون. لا كوز دو ديبريسياسيون اذا السبب ديال هاد لا ديبريسياسيون de perte de valeur soit à cause de l'usage. Donc الاستعمال. الا كنت كنستعمل واحد الحاجه بزاف اذا في هذه الحاله هذه كتفقد القيمه ديالها. بحال مثلا الا عندي واحد لا ماشينه فوتوكوبي في لونتربريز وحنايا كنستعملوا مثلا ديراميت كنبداو نديروا فوتوكوبي بزاف ولا كذا الى اخره. دونك هنايا داك لوزاج كيضيع لي ديك لا ماشين. اليوم وغدا كثرت الاستعمال كتبدا تخسر ليا ديك لا ماشين وكتفقد القيمه ديالها. الا بغيت نعاودها ما غاديش نبيعها بالثمن باش شريتها. وكذلك عندنا لو طون. بالنسبه لو طون بغيت نشير لواحد القضيه على حسب لو مود دامورتيسمون. هنايا بالنسبه لو طون لو مود دامورتيسمون واش خدام بالكونستون او لا خدام بالديغريسيف. بالنسبه للكونستون لا ميزون سيرفيس اي لو بروميير جور داكيزيسيون او دو ميزون سيرفيس. يعني بالنسبه للكونستون راه غادي نحسب اما بالاولى اما بالثانيه. بار كونتر بالنسبه للديغريسيف اللي دار في المغرب في 1994 كان بدا الحساب من لا دات داكيزيسيون. دونك بالنسبه لنا قلنا كنبداو من لا دات
داكيزيسيون. دونك بالنسبه للديغريسيف الا شريت واحد لا ماشين وما خدمتها حتى لواحد الوقيته، انا كيبدا عندي الكالكول من لا دات داكيزيسيون، يعني من نهار فاش شريت ديك لا ماشين اولا ديك لي موبيليزاسيون، من تما تيبدا عندي الحساب. يعني الا عطلتها عام مثلا، انا جبتها لونتربريز وغير خليتها ما خدمتهاش، في هذه الحاله راه تتفقد القيمه ديالها واخا ما نستعملهاش. كذلك بالنسبه لا ناتور كما كنعرفوا، الا كنا خدامين مثلا بدي زوتي مثلا ديال الحديد ولا هذا، الا كانت الشتا مثلا كتبدا تصديهم، او لا الشمس مثلا القهاوي داك الباش اللي كيكونوا دايرين، دونك بكثره الشمس داك لي موبيليزاسيون كيبدا كيفقد القيمه ديالو. كذلك لو بروغري تكنيك كما كنعرفوا ان الديفلوبمون ديال لا تكنولوجي غادي دائما في تطور، دائما كيتطور. هاد لا تكنولوجي غادي ديما كتديفلوبا. دونك الا كانت عندي انا مثلا واحد لا ماشين كتصنع لي واحد البرودوي، كتصنع لي مثلا في دقيقه كتصنع لي واحد 3 ديال لي زونيتي، ولات مثلا هاد لا تكنولوجي تقدمات ولات مثلا خلقوا واحد لا ماشين اللي كتخدم لي واحد العدد كبر من الاولى، يعني في دقيقه تقدر تصايب لي واحد 10 ديال لي زونيتي، فهاديك لا ماشين اللي كنملك انا القيمه ديالها كتكون هابطه بارابور لا ماشين الاخرى. دونك حتى لو بروغري تكنيك تنزل القيمه ديال لي موبيليزاسيون. Donc, l'amortissement peut être calculé selon diverses modalités ou la méthode choisie sur la base d'un critère économique justifié, soit amortissement constant ou la linéaire, constant ou la linéaire, amortissement dégressif, amortissement dérogatoire. Terminologie, غادي نحاولوا نشوفوا بعض المصطلحات اللي غادي نبداو نخدموا في الكالكول، حيت لو موديول غادي يكون مقسم لجوج ديال الحوايج، الاولى اللي هي الكالكول، وبالنسبه للثانيه اللي هي لا كونستاتاسيون كونطابل. دونك بالنسبه لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين او لا فالور داكيزيسيون، اي دونك عندها بزاف ديال التسميات. هي لا فالور داكيزيسيون دو ليموبيليزاسيون اور تاكس ريكوبيرابل. دونك كتكون اور تاكس ريكوبيرابل، كنرمزوا لها باش في او. وعندنا لو طو دامورتيسمون. بالنسبه لو طو دامورتيسمون اللي هو نومبر داني دوتيليزاسيون اكسبريمي اون بورسونتاج. دونك بالنسبه لو طو كناخذوا العدد ديال السنوات اللي غادي يخدم ليا داك لي موبيليزاسيون. بالنسبه لو فيسك راه حدد لينا يعني لا دوري دو في ديال دي زيموبيليزاسيون. غادي نحاول نعطيكم شي وحدين. دونك مثلا عندنا باتيمون les immobilisations d'habitation ou à l'usage commercial, la durée de vie ديالهم 25 عام. يعني الا مشينا نخدموا القاعده اللي عندنا تي كتساوي 100 على لو نومبر داني، غادي تعطينا هنايا 100 بار 25 غتعطينا 4%. بالنسبه لي بيان او لي زيموبيليزاسيون ا usage industriel en dur، يعني بريك ولا بيير، يعني شي حاجه اللي سوليد، لا durée de vie ديالهم هي 20 ans، يعني غتعطينا 5%. Les immobilisations industrielles de construction léger اللي كتكون هشه بحال البنيت الدجاج الى اخره. les immobilisations installation aménagement agencement، دونك هادو لا دوري دو في ديالهم 10 ans، البورسونتاج غتعطينا 10%. matériel informatique entre 6 et 7 ans، le taux ديالهم 15%. matériel roulant matériel transport la durée de vie 4 entre 4 à 5 ans، يعني كاين اللي فيه 4 كاين اللي فيه 5 على حساب الماتيريال. بالنسبه للطو كيكون 20% ولا 25%. matériel de faible